يابا السلام عليكم. كسرة وصعدة من ابو زرهان العوف ابن الابطال الفرخ وبغداد ابو عداي. اخدر على كل سمك استكان الجاي. انت كلك فرخ ما توصل مستواي. هدتك كل سمك بسكين تم الياي. ها ها هاي. تعال التطيز الثاني رسول الشايب بدر السالم. تعال رسول الشايب عن علوبك لو بالحبايب. اضربك بالعازه والطلايب عن علوبك لو بالقرايب. ها ها هاي. على قدك حدث ابن الحدث. تعال انتم المحافظات، خلينا نبلش بالمحافظات. القيازة محافظة محافظة. تعال انتم فروخ البصرة كل سمك حصرة ونصرة. يعني شختك نصرة. ها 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 هاي. اشرب على كل سمك بصرة. ها هاي. تعال انتم فروخ العمارة، يعني امهاتكم بالمغارة. ادفع بكساسة امهاتكم الطيارة. بطش على كساسة امهاتكم بالجكسارة. ها ها هاي. احط بكس امهاتكم الخيارة. ها ها هاي. تعال انتم فروخ بغداد، اضربك بعيرك افرك بالله وبالعباد. تبع لك السمك تم الحداد. اضربك بعير انت وسجاد. ادفع بكل سمك البراد. تعال انتم فروخ كربلاء، اخذ لي تحية وارجع للوراء. انتم ناس كلكم فقراء. تعال فروخ الموصل، شاهد ماذا جرى ماذا حصل. اكل على كل سمك بصل، صار بكل سمك عطل. على قدكم طيازة. تعال انتم فروخ السماوة، صارت بكل سمك حماوة. تعال انت ذي بالسماوة، الزبالة ابن الزبالة. اشفر كل سمك على الحالة، ادفع كل سمك البرتقالة. تعال فروخ ديالة، انا على ابوكم لو بديالة. احط بكساسة امهاتكم المقالة، ابوك القوادش بقالة. يعني ابو زران العفط من العفط صقاكم، ويعني كتل بالقنادر ابو عداي وبغداد الطيز ابن الطيز الحدث ابن الحدث. يا محافظة بعد ما ذكرناها. تعال انتم فروخ الانبار، عرفات بكل سمك وطار. يعني كمك بالمطار، ادفع بكل سمك الكار. على ابوك لو بالنار، اطلع من كل سمك خيس مدري فار. طقت جيلات البرنة والهوا الثار. ولكم قواويد اذا تندعون بالعفطي اخواتكم عني. انتم فروخ سرسريه، واحدكم ما يقدر علي. انا مخاوض الابها، يعني كمك بالكي ادفع النفر 500. اسوي كل سمك هزه ارضيه. انا على ابوك مو بالحجيه، طك سمك بالصينيه. يا بأحداث بأحداث اسوي كل سمك هزه ارضيه. ادفع بكل سمك المكناسه الكهربائيه. جاو يا تشاو، اضرب كساسة امهاتكم صاروخ تاو. العب على كل سمك شناو. علي كمك بالفاو، انا على ابوك لو ابو حيدر سيتاو. هاي يلا تشاو.